صاحبة حساب يارا بتقول ما ظهرتش البطن. انا حامل في الشهر الخامس، ما ظهرتش البطن لحد اللحظة، ولكن نطمن يارا ونطمن اللي زي يارا. بالنسبة لي البطن ما ظهرتش في الشهر الخامس. طبعا هي واضح ان يارا اول حمل ليها، فبالتالي هي ما تعرفش موضوع ان البطن ممكن ما تكبرش من بداية الخامس ولا حاجة وتفضل صغيرة. في بعض الناس كمان بيستمروا ببطن صغيرة لحد نهاية الحمل. مش هو ده اللي يفرق في موضوع الحمل ده سليم ولا مش سليم، او في حاجة تخاف منها ولا ما تخافش. انا اخاف من حاجة واحدة، ان انا لما بروح افحص الجنين عند الدكتور وبيعمل سونار وبيشوف مقاسات البيبي، يلاقي ان مقاساته مش متناسبة مع العمر بتاع عمر الحمل. يعني يبقى وزنه وزن 3 شهور وهو في الشهر مثلا الرابع، او وزن 5 شهور وهو في الشهر السابع. ده اللي يقلقني. اما شكل البطن كبيره صغيره والكلام ده كله، دي مش مهمه خالص. في ممكن واحده تكون نحيفه وتكون عضلات البطن بتاعتها قويه، خاصه لما تبقى حامل لاول مره بتبقى عضلات البطن مشدوده وقويه، فده بتمنع ظهور البطن. يمكن الحامل المره الثانيه الثالثه بيبقى ظهور البطن عندها اسرع شويه، وفي الشهر الخامس لسه البطن ما بتظهرش قوي، فما فيش ما يستدعي ذلك. ما تحطوش في بالكم موضوع البطن شكلها ايه والكلام ده. حطوا في بالكم انا لما اروح افحص الدنيا سليمه، الدنيا سليمه خلاص، ولا اي مشكله تحصل، ولا في اي حاجه خالص بالنسبه للبيبي ولا لحضرتك تماما.